لكم مشتريات المدرسة، بس لا تنسون تضغطون لايك، اشتركوا في القناة وتفعيل جرس الإشعارات يأتيكم فيديو جديد. يلا، وعندي هاي عجبتني، هي هاي المقطاطة، وهاي أقلام عجبتني اشتريتها، وهاي مسطرة عجبتني اشتريتها، هاي اشتريتها عجبتني، هاي مقطاطات عجبتني، ذني مساحات عجبتني اشتريتها، هاي أقلام الجاف اشتريتها وعجبتني، هاي السيارة والمقطاطات هم عجبتني. اليوم اشوفكم اشتريت هاي مال ببجي، بعد اشتريت هاي مال ببجي، بعد هاي اشتريت، بعد هاي مال ببجي اشتريت، بعد هاي مال ببجي اشتريتها، واشتريت هاي مال هاي ببجي، واشتريت هاي مال ببجي. خلصت. اليوم هسه نجلد كتب، هسه نفتح هاي. سويت هذا النص، حسوي النص الثاني. جلدت الكتاب، شوفوا، وهسه كملت الكتب، شوفوا.